الطفلة ذيك اللي قاعدة مع الفهم. على درصافة. اي. هذيك يا بابا كانت serveuse في بلاصتك هوني. زميله معناها. وشنو قاعدة تعمل مع الفهم؟ انت شو مدخلك؟ بجاه ربي تلاقي خدمتك ولازم تنسنيس. انت مش على حاجة عرفي، الحكاية grave على الاخر، اخطر من اللي تتصور انت. راهو كاني قاعد نتفرج في فيلم La Belle et la Bête. برد تبرع زي المشربه ما ودي تلاقي في روحك برد. الله يبارك عارف. عسلامة مداموزيل، مرحبا بيك. ما تتصورش قداش فرحت كي سمعت بيكم تخدم هوني، شرفتنا والله. يعيشك. وش بك مسمر السي؟ كمل حالك معانا وكان حبيت بوسك. إلهي الفاهم مش على حاجة، أما نشبه عليها ما نعرفش وين نعرفك الحقيقة. تشبه عليها يا ماك؟ انت اخر ما قاعد فيك تكون منين تعرفها تراسي بايك ويا ماك تعرف على الزلطة نتاعك. طير يا ودي انت. باهي يعني ماشي ما تدزش. نعم خويا. شنو توا الفهم؟ من قبيلة راني نحكي وانت ساكت راهو. انا مش مبكم خلاص، لا حاسس روحي بهلول هكا ومخي ما تلماش، قلبي خانس ويدي جامدة ولحمي هكا مكشعر الكل بكل. اسف بالجي قبل ما يبرد. السكر براس ما غير سكر وكلها حلاوة. قل لي الساعة شبيك ما تطلبنيش ما تسألش عليا؟ خاطر انا ديما نحسس عليك هكا، حتى نمروك حافظه. انا برك نقول بالكش نعمل لها مشاكل وياك نزار. وعلي شو عنده باش يصير؟ ما يقول شيء. وش عنده باش يقول؟ انا مغرب عادي. عادي بالذي لا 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 هو كان جيتنا في مضربه وكان واحد يطلبك هكا حتى هو غلط. نعمل قضية على ولد عمة خالي اللي حل حانوته عليه ال portable. تعرف درسوفة انت كي تضحكي هكا ناش يصير لي؟ اش عنده يصير لك؟ يرجع لك الضوء؟ يا بنتي مش ضوء، الزرفالة تضرب التريسيتي من هنا يطلع من عينيا هكا ونبدا نبدا كني ديواني.